يا رب تكونوا بخير. نقرا مع بعض كده كيسيون فيربال ازاي نفهم السؤال. بارتاجون، السؤال هنا بيقول لي بارتاجون دي بوب كورن، هنشارك دلوقتي البوب كورن بتاعنا، البوب كورن اللي هو الفشار، هنشارك الفشار. عمر a mangé 5e du sac du popcorn. عمر a mangé كل 5e du sac de popcorn، كل 5 من الكيس بتاع الفشار بتاعه. تمام. lui et son frère، هو واخوه امير ont partagé ce qui restait du sac. طيب فهمنا ايه من الكسيون؟ دلوقتي انا معايا كيس من الفشار. انا بحب ان الواحد لما اجي افهم اي سؤال احاول اتخيله وارسمه عشان افهمه. دلوقتي انا عندي بوب كورن، ساك دي بوب كورن، كيس من الفشار اهو كتير. تمام. عمر عمل ايه؟ كل 5 كل 5 منه، كل الحبة دول لوحده، كل الحبة دول لوحده. الحبة دول طلعوا قد ايه؟ طلعوا 5. بعد كده ايه اللي حصل؟ لوي اي سون فرير، هو واخوه امير اون بارتاجي سو كي ريستي، شاركوا بعد كده او وزعوا او قسموا الايه المتبقي، يعني اللي باقي من السانكيام ده وزعوه عليه هو واخوه. ده معنى الكسيون. لازم ابقى فاهمه الكلام بيتكلم عن ايه، او الكسيون اللي قدامي ده بيتكلم عن ايه بالظبط، عشان ابقى فاهمه اتخيله او ارسمه زي ما انتوا حابين. تمام. écrit des équations montrant des méthodes qu'ils peuvent utiliser pour diviser les popcorn restants. انت دلوقتي هتكتب ازاي انت هتقسم او هتوزع اللي باقي من الفشار بطريقتين. ده معنى السؤال اللي هو بيطرحه عليا. تمام. طيب انا هعمل ايه؟ لازم ابقى عارفة الكونتيتي اللي هو الكمية الريستانت اللي اتبقت مني او اللي اتبقت من عمر. يعني هنفترض ان عمر ده هو انا. تمام. طيب انا عايزة احسب اللي اتبقى ده قد ايه علشان اعرف اوزعه عليا انا واخويا. تمام. طيب هحسبها ازاي؟ هقول كده، هو الطبيعي ان البوب كورن كله بقى. طب الان دي لازم احولها للفراكسيون، هتبقى 5 sur 5. يبقى الان دي عندي كام؟ 5 sur 5 او 5 cinquième. يبقى ال 5 cinquième moins 1 cinquième اللي انا مانجي او اللي احنا كلناه او اللي انا كلته. جي مانجي 5 du popcorn est égal 5 moins 1 est égal 4 cinquième. يبقى الكمية دي او الكونتيتي ده انا عرفته، يعني الكونتيتي لا كونتيتي ريستونت ده طلع قد ايه؟ طلع 4 cinquième. يبقى اول حاجة هكتب كده لا quantité restante est 5 cinquième moins 1 cinquième est égal 4 cinquième. طيب deuxième chose، تاني حاجة انا هعملها هي ايه؟ هو اني اوزع المتبقي عليا انا ومين؟ انا ومون فرير. يعني لازم اعمل ايه هنا؟ الكاتر سانكيام دي، الكاتر سانكيام ديفيزي بار 2، هوزعها على كام؟ هوزعها على 2. يبقى الكاتر دي هنفترض هنا الكاتر دي لازم اقسمها على 2، يعني الكاتر المواتيه بتاعته او الدمي بتاعه هيبقى كام؟ اتجال 2 cinquième. يبقى كل واحد هياخد 2 cinquième. طب انا عملتها ازاي؟ بطريقة بسيطة جدا. بصوا كده، انا عندي 4. تاني حاجة ديفيزي، هكتب كده ديفيزي le reste، توزيع المتبقي
entre. اهم حاجة لما اجي انظم الاجابة بتاعتي ده بيديني درجات. entre عمر et son frère. واهو اوكي. الكاتر سانكيام عايزة اوزعها على 2 divisé par 2. يعني ايه divisé par 2؟ يعني انا عايزة الدمي، يعني كل واحد هياخد نص، صح كده؟ يبقى هكتب كده ان الكاتر سانكيام فوا دمي. هوزع الكاتر سانكيام على 2، يعني معنى كده ان انا هضرب في نص او في الدمي، او انا عايزة المواتيه بتاع الكونتيتي ده علشان اقدر يبقى كل واحد هياخد نص المتبقي عشان متوزعة على 2. يعني انا عندي لو عايزة اشرحها بطريقة تانية، انا عندي هو ده الكاتر سانكيام، عايزة اوزعه على عمر et son frère، يبقى كل واحد هياخد كام؟ هياخد نص. وعشان كل واحد هياخد نص يبقى انا هضرب في كام؟ في دمي. فهمنا كده؟ يبقى 4/5 فوا الدمي بتاعي اتجلى هنقول هنا 1 فوا 4 فوا 1 اتجال 4، 5 فوا 2 اتجال 10. يعني هنا 4 من 10 هبسطها هتبقى 2/5. يبقى كل واحد هياخد كام؟ 2/5. يعني عمر رسوا 2/5 وامير رسوا 2/5. كل واحد فيهم الاكواسيون فينال بتاعتي هي ان عمر هيبقى معاه 2/5 وامير اللي هو سون فرير هياخد هو كمان 2/5. طيب انت دلوقتي قلتيلي على البريمير ميثود، طب فين الدوزيام ميثود اللي هو طالبها مني في الكيسيون؟ يا رب بس تكونوا نقلتوا طريقة الريبونس بتبقى ازاي بالترتيب وبتبقى منظمة. عملت اول حاجة لكونتيتي ريستونت، الكمية المتبقية مني احسبها ازاي. جبت الانتي بتاعي اللي هو كيس الفشار اللي هو الساك دي بوب كورن كامل، طرحت منه او ريترونشي او سوستري او الموا سانكيام، طرحت منه السانكيام، شلت منه السانكيام اللي انا كلتهم الاول، اتبقى مني 4/5. تاني حاجة عملتها الدوزيام ايتاب او الخطوة التانية اللي لازم اكتبها هي الديفيزي لرست entre عمر et son frère امير. انا قسمت المتبقي اللي انا طلعته اللي هو ال4/5 على كام؟ على 2. يعني الكاتر دي هتتوزع على 2، معنى ان انا قلت على 2 يبقى divisé par 2 اتجال 2، يبقى كل واحد هياخد مني 2/5. الطريقة التانية هي ان انا هنا ركزوا كده معايا. اول حاجة عمر امونجي، عمر اكل ايه؟ مونجي 5، صح؟ طيب تاني حاجة عمر عملها بعد ما احنا وزعنا طلع ان عمر خد برضو ايه؟ 2/5. alors يبقى اقدر اقول هنا ان عمر لوحده a mangé 5 plus 2/5 est égal 3/5. يعني عمر خد لوحده كام؟ 3/5. يبقى هنا امير اقدر اجيبها بالطريقة دي. يبقى امير هنا كان قد ايه؟ هقول ان 5/5 او 5/5 اللي هي الانتي موا اللي كانوا امير اللي كانوا عمر لوحده اتجال 2/5. يبقى انا كده كتبتها بالطريقتين. عملت ايه هنا؟ قلت عمر كل ايه الاول؟ كل 5 لوحده، وبعد ما انا وزعت لقيت ان الطبيعي ان كل واحد ياخد 2/5 في الريستونت الكونتيتي ريستونت اللي هي الكميه اللي اتبقت من عمر. طلع في الاخر ان عمر هياكل 2/5 بلس ال1/5 اللي كانوا قبل كده. يبقى عمر لوحده كل قد ايه؟
3 cinquième. يبقى ال 3 cinquième هنطرح ال 5 sur 5 أو ال 5 cinquième أو ال A entier. شلت منه ال 3 cinquième اللي عمر كالو. طلع في الآخر إن أمير هياخد قد إيه؟ reçoit 2 cinquième. يا رب تكونوا وصلت لكم المعلومة كويس. انقلوا الخطوات بشكل منظم، تتكتب بطريقة منظمة. النظام حلو جدا في الإكزاما، بيديك درجات كويسة، وفي نفس الوقت يفهم ان انت فاهم بتكتب، وانت فاهم مش بتنقل وخلاص او بتكتب ايكواسيون خلاص. بون شانس حبايبي.